الله العامة برحمته جميع العباد. واختص أهل طاعته بالهدى والرشاد. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه وآلائه وهي مع الشكر تزداد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تنزه من الأشباح والأنداد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أكمل الله به الدين وأمر به أعلام العالمين. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أهل الخير والفضل والإيمان والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، ومما يؤثر ما يظهر في بعض أدوات التواصل الاجتماعي من الإغراق بالسطحيات والمبالغة في الكماليات وصغائر الأمور وتعظيم الذات وإفساد الذوق وتنجيد اللحظة العابرة وتجزئة المستصغرات والمحقرات، حتى صار المقياس عند هؤلاء بعدد المعجبين وعدد المشاركين والاستقرار في الأرقام ورفع الأسعار والرجولة وبناء حقق الحقيقة المنصف. حينما تكون المستصغرات والقشور هي الأكثر رواجا، فإن الرأي العام السابق وفق هذه اللغة الصغيرة الضعيفة الهزيلة، ويكون المرء مستهلكا لا منتجا ومغلوبا لا غالبا وتابعا. يستخدم هذه الادوات يظن انه حر يختار ما يشاء، ولو فكر ونظر لادرك انه اسير مما قد اعد له مسبقا، فهو يساق اليه سوقا يحرق بيده ويده. هذا السلوك يمنع من التفكير عنه وينقل الى ردود افعال سريعه لا يعده فيها نفسه، بل انه يعبد الاسلام. انه لا يفعل الحصانه ولا الرجوله والحياه الجاهله، وانما يفعل الاستقرار والانتشار والجاهليه والحصول على اكثر عدد من المتابعين والمشاهدين. وبدلا من ان يكون الانسان مفكر تكون الانسان المشاهد، همه ان تظهر صورته ومحدثته، وليس له هم ببناء الحضوري وإجراء الفكري، فهو يسوق نفسه ورد المؤثرة. من مقاييس الصغار الصورة مقدمة على المحتوى، والمتابعة أهم من الصالح، وسرعة النشاط مقدمة على المضمون، وتكون النتيجة الانصراف عن الوطن وأهله وما عليه من تدين وصلاح واستقامة وأصالة واتصال تراثه وتاريخه وهويته والبعد عن المعاني وعادته. أيها الآباء والأمهات، أيها المعلمون والمعلمات، أيها المسؤولون جميعا، قوموا بمسؤولياتكم بنصر الفضائل لأبنائكم وبناتكم، أحسنوا تربيتهم واحفظوهم بالمسالك المقطعة والصواب. الله الله برعاية الأجيال وصناعة النسل وحماية المجتمع وبناء. خذوا بين الشباب والشابات بالفضيلة والحسنى والحياء والمكارم، احفظوهم من الضياع والعربان، جنبوهم مسالك الفواحش والجرائم والمحرمات. ألا فاتقوا الله، ألا فاتقوا الله رحمكم الله. واعلموا أن من النماذج المبهجة والصور الكريمة أبناءنا أطفال فلسطين الصغار، أبناءنا أطفال فلسطين الآن، إنهم أطفال في أعمالهم، رجال في أفعالهم، أطفال في مواقفهم، أطفال قتل آباؤهم وهم ينظرون، وقتلت أبنائهم وهم يشهدون، ومع هذا وقفوا بأبدانهم وفنونهم ورسمهم وإدارتهم ضد العدو الصهيوني الظالم الراشد السياسي المتنوع المتفوقة التي وقفوا في رجولة ترفض الاستسلام وتابع الدولة. إن دماء الشهداء ومواقف الرجال وصمود الأبطال تذكر لله نفوسا أخية وقلوبا لا تقبل الجميع، وستظل فلسطين والقدس في
والمسلمين شهادة الحمد لله. هذا وصل المرسلين، هذا وصل المرسلين رحمكم الله. الحمد لله نبيكم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد امر الله يعطيكم بمحكم نبيه فقال المصطفى بقيله قولا كريما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا على عبد رسول نبينا محمد الحبيب المصطفى والنبي الكرم وعلى اله الطيبين الطاهرين وعلى ازواجه امهات المؤمنين اللهم عن الخلفاء الاربعه الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي واصحابه اجمعين والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وجودك واحسانك الى اخر الامر. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واعز الشرك والمشركين والكفار والملاحده وسائر اعداء المسلمين. اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في اوطاننا، واصلح ائمتنا ولاة امورنا ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع ذاك رب العالمين. اللهم اغفر امامنا، اللهم اغفر امامنا وولي امرنا خاتم الحرمين الشريفين، اللهم وفقه بتوفيقك واعزه بطاعتك واعلنه كلمتك واجعله نصرة للاسلام والمسلمين، وفقه ولعاهده واخوانه واعوانه بما تحب وترضى وخذ بنواصيهم بالبر والتقوى. اللهم وفق ولاة امور المسلمين لعمل بكتابك وبسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم رحمة لعبادك المؤمنين واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان، اللهم احفظ دماءهم واجمع على الحق والهدى وسنة كلمتهم. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود وغصب المحتلين، اللهم عليك باليهود وغصب المحتلين فانهم لا يرجون وانهم تغضبهم. اللهم امين باسك، اللهم انزل بالباسك الذين لا يردون على القوم المجرمين. اللهم انا ندرأ في نصرهم ونعوذ من شرورهم. اللهم زدنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا واعطنا ولا تحرمنا. اللهم انا نحمدك ونشكرك على ما انزلت علينا الغيث، فتحت لنا من رحمتك ابوابا وارسلت لنا من فضلك سحابا، عم بفضلك غيثك سهل الارض وحزنها ورفع عن النفوس ضيقها وحزنها، فاصبحنا بنعمك مستبشرين وبخيرك وبرك ومدحك فرحين، ولمزيد من فضلك واحسانك راكبين، ولآثار رحمتك العباد والبلاد مؤمرين. فاشكروا عباد الله، واشكروا عباد الله ربكم، واشكروا ربكم كثيرا وسبحوه بكرة واصيلا، وسلوه المزيد من الصيد النافع ويتبعه مزيد من جوده وفضله، فليس لجود ربنا حد ولا مقدار. وكلما جدد لكم ربكم نعما فجددوا له حد المستطاع، وكلما رفع عنكم ما تكرهون فقوموا بحقه طاعة له وثناء وذكرى. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. اللهم انا نستغفرك انك كنت غفارا فارسل السماء الى النار واجعلنا تلقوا قوة لنا على طاعتك وبلغ الحين. اللهم غيثا مغيثا بلغ سحا مجللا تحس به العباد وتسبح العباد وتجعله بلاغا للحاضر والبال. اللهم فلا تمنعنا بدون فضلك، على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.